السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل من سمع هذا ال audio، الله يجازيكم بخير، حاولوا تنشروه، بغيناه يوصل للسلطات، لان التحد ما في يديه ما يدير من غير المسؤولين. بغيناهم يتحركوا، راه باقي ما تحركوش. بغينا كل شيء يتعاون، اللي في يديه شي حاجة ما يدير، يعتقوا الناس ديال نواحي ورزازات. راه الثلج واحد العلو ما تيتصورش، ما مولفش تيطيح عندهم، ما عندهمش بناء بحال افران، عندهم الديور عريانين. الثلج راه غطاهم، الثلج راه وصل l'étage الاول وسد الشراجم ديالهم، والناس داخلين راه غادي يموتوا. الناس داخل ديورهم ما عندهمش الماكله، ما مولفينش على الثلج كثير باش تيتقداو السلعة ديال شهر مثلا، ما مولفينش. راه البوطات بداو تيساليو ليهم، العواد ما عندهمش الماكله، بدات كاين اللي ما عندوش ما ياكل، كاين اللي ما عندوش اللي يحيد عليه الثلج. الناس دابا اللي صحاح راه تيطلعوا للسطوحه وتيحيدوا الثلج بالباله، وما كاين اللي ما قدر، ما كاينش اللي يحيد لهم. الله يجازيكم بخير، راه ما تحركوش، راه هما تيقول لك راه ما محرك حتى حد، ما جات عندهم لا طراكس لا اللي يجيب لهم ماكله لا تحد. النواحي ورزازات، تيديلي، تزكي، تقادير، ديك النواحي كلها، اقويم، ديك النواحي راهم واحد المنظر، ما الناس الضو مقطوع، الضو مقطوع، ما كاينش حتى باش يصوروا لكم فيديوهات وتشوفوا. راه تليفونات ديشارجاو ليهم، قليل اللي باقي عنده شي شوية باش يتواصل مع الناس. الله يحفظكم، هذا ال audio بغيناه يوصل اكبر، واخا ما عندكش عائلتك تما، واخا ماشي بلادك تما، ساهم ساهم، الله يجازيكم بخير. صيفطوا لجميع المجموعات، جميع الناس، الله يجازيكم بخير، الله يجازيكم بخير. واللي صيفطوا والمسؤولين تحركات، راه عنده اجر ديال احياء ارواح. راه لا حييتي روح وحده، روح وحده الى نقدتيها، راه عندك واحد الاجر كبير عند الله سبحانه وتعالى، وانتم راه غادي تساعدوا في احياء واحد.